نروح مشاهدينا الكرام بقى للصورة اللي قدامنا دلوقتي. عايزين نعرف ايه اخر الاخبار اللي موجودة امام الكاتدرائية النهاردة وقت تشييع الجنازة الخاصة بالاقباط اللي المفروض ان هم راحوا ضحية احداث الخصوص. الجنازة تحولت بعد كده لاشتباكات، وعلى حسب برضو آخر الأخبار إن قوات الأمن بدأت إن هي تفرض كردون أمني أمام الكاتدرائية لتأمينها، وإن في إصابة 2 بخرطوش في محيط الكاتدرائية، وإن حصل سيطرة على حريق في 3 أماكن. ال3 أماكن كانوا في محطة بنزين، الثاني كان في أحد البلكونات الخاصة بأحد العقارات، والثالث كان بأحد السيارات، وده من موقع اليوم السابع. عايزين نعرف تفاصيل أكتر. ودلوقتي إيه الحال وإيه آخر الأخبار؟ معانا دلوقتي مايكل، معنا الأنبا موسى أسقف الشباب وعضو المجمع المقدس. مساء الخير. مساء الخير. عايزين نعرف أهلا بيكم. أهلا بحضرتك. عايزين نعرف من حضرتك الأول تعليقك على اللي بيحصل سواء بقى قدام الكاتدرائية أو أحداث الخصوص، تعليق حضرتك عليها إيه؟ هو أنا بقول يعني ليست هذه مصر ولا هذا الإسلام الذي عهدناه من زمان، بس ولا هذا هو إيه يا فندم؟ يعني ما عمرها ما كانت بتحصل. وطبعا دي حاجة تزعل، لأن احنا أنا عجوز يعني عشنا سنوات طويلة ما حدش مس الكاتدرائية ان تترمي حاجات مولعة نار فوق البنزينة. اذا طب دي لو ولعت يحصل ليه؟ وتترمي حاجة وشفناها وشفنا ازاي بسرعة المطاس كتر خيرهم طفوا النار دي، وبعدين على برضو مبنى مجاور. فاحنا بنقول يعني لابد من دراسة معمقة ايه اللي بيحصل دلوقتي، ايه اللي حصل ده جديد، ما كانش كده. طيب حضرتك شايف ان احداث الكاتدرائية هي اللي تستحق التوقف عندها اكثر ولا احداث الخصوص؟ لا، ما الاثنين، ما دي بتجيب دي، بس هي المشكلة دايما لما بتبقى في الاطراف بتحتوى داخل المكان هناك. زي زمان قصة دمنهور، راحوا جايين على مصر لما بتوع دمنهور قالوا لهم دي راحت مصر. لما تيجي للعاصمة ولما تيجي للكاتدرائية بيبقى الموضوع أكثر حساسية وأكثر خطورة. طيب أنا دخلت حوش الكاتدرائية وخرجت لأن لقيت إن في الدخان بتاع القنابل المثيرة للدموع. حبيت أخش أقعد في مقر باباوي، ما كانش فيه حد فيه النهارده لحد وقداسة البابا في اسكندرية. فخرجت قالوا لي اطلع عشان لحسن تكتر الحاجات دي. وبعدين لما رجعت بقيت شايف على الشاشة الأنابل المثيرة للدموع ولا الأنابل مش عارف ايه دي اللي بيسموها ولا المولوتوف بتترمي على حوش الكاتدرائية. فطبعا في حاجة مش صح، في حاجة غلط لازم تتصلح. أنا رأيي إن هي تتصلح أمنيا وسياسيا واجتماعيا، ال3 حاجات يشتغلوا مع بعض. طيب احنا ما بنتأخرش ابدا في ان احنا نقول للناس. انا لسه بابا مطلع بيان، يا رب يكون وصل حضرتك. لا هو في الحقيقة مش معانا دلوقتي. طب ممكن حضرتك تقول لنا اهم نقاطه؟ القنوات يعني بتاعتنا الإفريقية، واعتقد انت دي برضه طلعته وعاملوا البابا بيقول ان احنا بنقول دايما نسعى للتهدئة واعمال العقل، لكن الامور المؤسفة دي لازم تتوقف. نعم. طيب حضرتك قلت ان المشكله امنيه وسياسيه واجتماعيه. الامنيه معروف المفروض الامن يقوم بواجبه، سياسيه واجتماعيه اهم واحده، لان طبعا لو الامن ما قامش كل الباقي ده مش هيعرف يعمل حاجه. يعني عشان خاطر يبقى فيها، شفت بنفسي فوق سطح البنزينه نار في السطوح وتطفي. طب ليه لو البنزينه دي بالتانك اللي تحتيها ولا تبقى مصيبه كبيره. طب استاذن حضرتك في ان حضرتك تقول لنا وجهه نظرك في ان سياسيا واجتماعيا المشكلات دي تتحل ازاي؟ لابد كده السياسيه نقعد مع بعض، ومعروف انها لازم تبقى ما هياش الفصيل الحاكم بس، لكن كل القوى المدنيه والاقباط وكل والمراه وكله يقعدوا مع بعض ويبتدي نرسم حاجه لمصر بكره. ما انا مش شايف حاجه زي كده بصراحه، يعني مش شايف كده. فحته السياسيه
هو من الواضح ان في مشكله حصلت في الصوت، لكن عموما الانبا موسى اسقف الشباب وعضو المجمع المقدس، شكرا جزيلا على مداخله حضرتك. وبالتأكيد لا يتمنى أي مصري أن تستمر مثل هذه الأحداث أو تتكرر بأي شكل من الأشكال حتى لو كانت أقل، لكن في الحقيقة فكرة أن يبقى في مشكلات ونقعد نقول ده الموضوع محتاج ان هو يتحل من الناحيه الامنيه ومن الناحيه السياسيه والاجتماعيه، ويبقى في اجتماعات. هو انا مش بعلق على كلام الانبا موسى، انا بتكلم على ان هذه الاجتماعات عندما تعقد نقول خلاص الامور هديت، وبعد كده نلاقيها بدات تتكرر تاني. فعلا هو زي ما نيافه الانبا موسى قال، لازم ان احنا نحط ايدنا على المشكله الرئيسيه حتى لا تتكرر مثل هذه الاحداث.